تصدق ان الدرون ده شايف هدفه من غير GPS؟ الموضوع اختلف تماما عن الحروب بتاعت زمان. في جندي جديد دخل حرب وهو طيارات بدون طيار. ازاي الطياره بتوصل من بلد لبلد من غير GPS ولا انترنت؟ طب تخيل معايا طياره داخله من بلد لبلد عشان تضرب هدف معين، فطبيعي جدا بيحصل عليها تشويش عشان يبتدي يضللها عن الهدف اللي ممكن تضربه. طيب في الحاله دي اللي بيحصل للطياره بدون طيار او الدرون عشان تقدر توصل للهدف بتاعها بدقه كبيره من غير ما يحصل ليها تشويش؟ هنا بيجي حل بيعملوه في الطيارات بدون طيار او درونز. بيستخدموا حاجه اسمها الملاحه بالقصور الذاتي. يعني ايه؟ يعني اعتبر نفسك كده انت قمت بالليل، الاوضه بتاعتك مطفيه عتمه، مفيش اي نور خالص، بس انت متوقع مكان الباب فين، فبتاخد خطوات معينه عشان تقدر توصل للباب. ده بالظبط اللي بيحصل في الطيارات بدون طيار. ازاي بقى في الطياره ده بيحصل؟ الطياره دي بيتم برمجتها ان هي بتضرب هدف معين في بلد ثانيه، ولنفترض ان الاحداثيات بتاعت الهدف ده اكس وواي. بعد كده بيتم فصل عنها GPS ايا كان نوع GPS اللي مستخدمينه. بعد كده الطياره دي بتطلع عشان تضرب الهدف ده، بتعدي على الاف الكيلومترات عشان توصل للهدف. وانس ان هي خرجت، اول ما تطلع للسماء بيتم فقدان GPS، بتفصل اوتوماتيك GPS بتاعها عشان ما يحصلش تشويش، فبالتالي تروح لهدف معين، او حد تاني يحصل عليها تشويش او يبعت ليها ترددات معينه ان هي جوه المطار بتاعها، فيخليها تهبط في مكان غير اللي هي مفروض تهبط فيه او تضرب فيه. تاني خطوة بعد ما يتم حجب كل GPS بتاعها، بعد كده بتستخدم القصور الذاتي. يعني بتتوقع ان المكان X و Y ده موجود في بلد معينة، فبتروح قريب للمكان ده، بتكون عدت بقى كل التشويش، تكون اخترقت اجواء البلد اللي هم عايزين يبعتوا ليها الطيارة دي، وبعد كده بتشغل GPS تاني وهي قريبة للهدف. ليه؟ عشان تبقى الضربة قوية ودقيقة جدا وقريبة للهدف، ما تبعدش عنها بأي متر واحد حتى. من الاخر شكل الحروب كلها اتغيرت، وللأسف بقى داخل فيها عنصر قوي جدا وهو التكنولوجيا والسوفت وير والاي